السلام عليكم، كيف راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير ومهنيين. ومقبل ما نبداو ما تنسوش الاشتراك في قناتكم بنت الهمه والشان ليصلكم كل ما هو جديد وحصري. سالومي اللي قالت تصديرة عرسها مازال ما لبستها كامل، راهي تلبس غير في اللبسه تاع الاشهارات، والتحدي تاعها نهار عرسها اللي نقصت ب10 كيلو اللي خلعت كامل المشاهدين واللي يعرفوها كامل. شاهدوا الفيديو. انا جهازي شتو les pyjamas اللي شريتهم ما لبستهمش كاع، راني نلبس غير تاع les publicités اللي بعتوهم. اقسم بالله راني نلبس غير واش يبعتولي، parce que une fois نفوت نلبسهم ونقول هيا كملي بيهم، نعجز نروح نجبد جداد. ومنا ماما ضلت كاع ليا اللي لبسي، يجي نهار وين تقولي هاد les moments هادوما ما يتعاودوش. هكاك وكنت مع trousse وكنت نوجد وعباكم كنت ناعيه، بصح والله غير كنت ندير parce que دخلت شغل دخلت في la routine تاعي، شغل ولات لي une routine تاع لازم ندير sport. كنت ندير ثلاث خطرات، زوج خطرات في السمانه، وشينت très très bien. شحال نقصت؟ نشفى نقصت حتى نقصت بواحد 10 كيلو، حسبوا من 82 هكاك تقدروا تقولوا حتى 69 هكذاك، 69، 70، 69، 69، 68، والله غير 69، 68. وليت هايلة وكاع تشوكاو فيا كاع كاع. راني نقول لكم خي ضربة العرس نتوما تشوكيتو. donc الارادة تصنع المعجزات، هذه هي. شحال طول تاعي؟ انا قصيرة ماشي طويلة البنات، انا ما كيشوفوني في الصح ماشي كيما بالكم. في نهاية الفيديو ما تنسوناش ب j'aime و commentaire والاشتراك في القناة ليصلكم كل ما هو جديد وحصري، ونقول لكم مع السلامة.